السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ديزاينر فوز. اليوم غنشوف معكم واحد الدرس من دروس المونتاج ديال المونتاج فيديو. غنديرو هاد المونتاج بلوجيسيال ادوب بروميير parmi les logiciels les meilleurs logiciels les professionnels. دونك غنشوفو واحد تفسير شامل على لا شارت ديالو وكيفاش نديرو المونتاج او بروميير با. اول شيء ملي كنحلو لوجيسيال ادوب بروميير كيعطينا الانترفاس بحال هكا. هادو ديجا دي بروجي اللي كاينين ديجا. دونك حنا غنبداو اول حاجه بنوفو بروجي. نحلو نوفو بروجي، غنشوفو لو دوسي اللي غنحطو فيه البروجي ديالنا اللي غنخدمو فيه، كنسبيسيفيو لو بروجي ديالنا نعطيو واحد لو نو لهاد البروجي. نديرو بروجي تيست، كدير اوكي. من بعد ما كريينا البروميير بروجي ديالنا تعطينا الانترفاس ديال اللوجيسيال بهذا الشكل. غادي نشرح لكم بالتفصيل هاد لي فونيتر اللي مافيشين هنا وكل وحده علاش كتصلح. اول شيء عندنا هنايا هاد لا فونيتر اللي كاينه عندنا هنايا سميتها بروجي. هذه هي اللي كان امبورطيو فيها لي فيديو و لي زيماج لا ميوزيك وكنكريو فيها لو تكست. دونك باش نمشيو بالتدريج غنامبورطي كيلكو فيديو. مثلا هذا الاول، هذا فيديو نامبورطيو واحد اخر ونامبورطيو لا ميوزيك. دونك كتمشيو للبلاصه اللي عندكم فيها لي فيديو، مثلا صورتو فيديو مقطع ولا فيديو فيه لي ديفو وخاصنا نريكتيفيو هادشي. دونك غنعطيكم اكزامبل. في الاول غنمشي لا ميوزيك، نامبورطي كيلكو ميوزيك هما الام بي 3، ناخدو شي وحده فوالا. دونك كنظن هادو سيفيزون بوغ لانستون. عندنا هنا هادو هما لي فيديو، لافيشاج هنايا لي فيديو فوالا. دونك اول شيء باش نشوفو لي فيديو اشنو فيهم كنكليكيو على الفيديو هنايا. مثلا هو هذا، ها هو عطاني هنايا. السلام عليكم. كنقراو الفيديو هنا، كنقراو هذا ديجا فيديو كان عندي ديالي. 4 باش كتشوف وغادي اشنو نسد، فيه. ندور
كنمشيو للاخر عاوتاني ميم شوز، كتكليكي عليه دوبل كليك باش كيتافيش هنايا. هذا ستان جينيريك اللي كنت مصايباه انايا في الديبي باش كنديرو في الاول ديال لي فيديو ديالي. عندك هنا لا ميوزيك حتى هي فوالا. دونك هاد لا بارتي هادي الصوت، دونك هاد لا بارتي هادي كنافيشيو فيها لي دوني اللي كاينين عندنا هنايا. دونك باش نخدمو هاد لي دوني كاين عندنا باردون، كاين عندنا هنايا هاد لا بارتي هنايا هي اللي كنديرو فيها المونتاج، كنحطو فيها لي سيكونس فيديو لي زيماج. هذا مثلا كنسميوه هو اللي كنسميوه لو بلان دو طرافاي ديالنا، كنجليسيو فيه لي فيديو هو اللي كنخدمو فيه. دونك غنديرو تيست باش تشوفوه مزيان هاد الكيرسور اللي كيبان لكم هنايا كنبوجي بيه كنبوجيه و تيتقرا لنا الفيديو هنا، سينو كتمشي كتكليكي هنا و كيتقرا الفيديو. هاد الفيديو من بعد ما كنديروا ليه موديفيكاسيون دونك خاصنا نقراوه في هاد لا بارتي هنا باش نشوفوا الفينال او نشوفوا كاع لي زيتاب اللي درنا. امبورطينا هاد الفيديو هذا مثلا، غنامبورطيو الاخر حتى هو، غنجليسيوه حداه هنايا، كنديرو الاول جينيريك كنتبعوه، كنجليسي هادي هنايا باش كنقرا الفيديو الاخر. كيف ما كتلاحظوا الفيديو هنا عندي لا طاي ديالو صغيره على لو بلان دو طرافاي. دونك شنو خصنا نديرو هنايا، كنمشي بوطون دغوات كتعطينا واحد الفناتر، كندير كاينه هنا اجوستي لا طاي دو ليماج، كنكليكي هكا كتولي كيكبر الفيديو باش كيشد لو ميم طاي دو فيشي اللي كريينا. دونك ما يمكنش نفسر لي طاي دابا حتى من بعد، كنديرو داكشي في الاول غير باغ ديفو. دونك هنايا كما كتلاحظوا ها هو كيتقرا هنا، ها هو الفيديو خدام. دونك كيف ما قلنا هاد لا بارتي كنامبورطيو لي فيديو هنا، كنقراو لي فيديو اللي غنخدمو بيهم. هنايا لو بلان دو طرافاي يعني كنجليسيو فيهم لي فيديو فين غنخدمو هنايا، وعاد كنقراوهم هنايا فولا ليغ ابري موديفيكاسيون. دونك مثلا بغينا نقطعو شي بارتي اللي ما مناسبناش او فيها ايرور، ولا قلنا شي كلمه بغينا نحيدوها، ولا شي لقطه بغينا نحيدوها، اش كنديرو كنمشيو لديك اللقطه. دونك كنقراو هنايا باش كنحدو اللقطه بالضبط وكنوقفوها، كنوقفو فين بغينا نقطعو هذيك لابارتي. باش كتوقفي اما كتكليكي هنا واما كنديرو كنوركو على اسباس كلافي من طبيعه الحال. دونك مثلا وصلنا هنايا بغينا نحيدو من هنا لهنا، دونك كنجيب هذا هنايا، كنمشي عندنا هنايا واحد دي زوتي هما كاينه هنايا هادي كيتور، يعني هي باش كنقطعو، كنكليكي عليها كنمشي هنا كنكليكي، كيبان لكم هنا بانه تقطع
التقطيعة الاولى زعما بالديبي، غنمشيو للفان فين بغينا نساليو. مثلا هنايا كنكليكي هنايا، كنمشي هنا لا فلاش باش كنسيليكسيوني لا بارتي اللي بغينا نحيدو. هي اما كتورك على سوبريمي كتحيد وكتجليسي هذه هنا كتقربها، واما احسن طريقه اللي مزيانه احسن كنكليكو هنايا في هاد لا بارتي اللي باغي نسيبريميو، كندير البوطون دغوات تتخرج ليا هاد لا ليست. ماشي هادي هي، بون سي با سا، نعاود فوالا. هنايا كيخرج لي هاد الفنادق هادي، كنمشي هنا سوبريمي اي راكوردي، يعني كيتحيد وكيتلاصق مع بعضياتو اوتوماتيكمون. فوالا شفتو، هذه هي الطريقه كيفاش كنسوبريميو لي بارتي اللي ما بغيناش. عندنا نشوفو اش بقى لينا هنايا. بقات لينا هاد البارتي ما هضرناش عليها. هاد لابارتي هي اللي كنشوف فيها لي زيفي، يعني لي زيفي اللي كنزيدو على لي فيديو، لوفرتور ديال، نديرو اكزامبل باش نفسرو هادشي. ملي كننتقلو مثلا من ايطاب لايطاب كنبغيو نديرو واحد ليفي. دابا غنديرو نمشيو هنا مثلا ترانزاكسيون فيديو، كنمشي ديابغم، وكاينه هنايا ديابغم 3 او لوزانج ولا ريكتانغولير ولا رون. غنديرو رون اللي غادي تبان لينا. كنجليسيو هاد ليفي هنايا وغتشوفو معايا. لاحظوا معايا هنايا ملي غنخدم هاد الفيديو غنكبرو هنا، غنديرو دوبل كليك هنا باش كنكبرو هاد لابارتي. تلاحظوا معايا شنو غادي يوقع. كنورك على لاسباس باش نخدمو الفيديو. شوف هاد ليفي ديال لوفرتور كوم سيركل. دونك هادو اون غروسو مودو يعني دونك شفنا بعض لي زاستوس ديال المونتاج. هاد الدرس هذا شفنا مع بعضياتنا الانترفاس كون بارتي ولاش كتصلح، وشفنا كيلكو اسيس. ونشوفوا مازال نشوف معاكم كيفاش كان انسيريو مثلا ما بغيناش هاد لا ميوزيك اللي عندنا. نشوف عندنا هاد الكورسور اللي عندنا هنايا باش كنزيدو باش كنحركو l'espace de travail في لا droite vers la droite et vers la gauche. دونك غنخدم هاد الفيديو دابا، نرد الصوت. فوالا مثلا مبغيناش هاد الصوت هذا، بغينا نبدلوه هاد الصوت ديال الجينيريك. شنو غندير؟ وات كندير دابور غونطخ لو ليان، انولي لو ليان انتر ليماج اي انتر لو سون ديالو. دونك اش غندير دابا؟ غنسوبريمي هاد لو سون. فوالا هو مشى، يلا خدمتو مكاينش الصوت دابا، كاين غير الصورة. غنمشيو لهاد
الصوت اللي هنا اللي امبورطينا قبيله نسمعوا ليه دابا نسمع. دونك غادي نجليسي هنايا، الاحسن ما نجليسيش في هاد لابارتي باش ما يخسرش ليا الصوت الاخر اللي حداه. انولي كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا عندي 3 بيست وما كيكونوا بزاف الا بغينا نكريو. دونك عندنا 3 بيست هنا ديال لي فيديو، 3 بيست ديال لي زوديو كما كتلاحظوا. دونك هاد لا بيست فيه هاد الاوديو، هذا ما عرفتش لا طاي ديالو شحال غتكون باش نهبطوا عليه. دونك اش غندير، غنهبطوا في لا بيست الثانيه. فوالا غنحطو هنايا باش ما يبقاوش هاد جوج اصوات هنا. خاصني نكوبيه، نمشي لهاد لابارتي هنا غنكليكي، نمشي لا فلاش ونسوبريمي هاد لابارتي ونخلي غير هادي. غنسمعو دابا بان تبدل الصوت، درنا صوت اخر. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس. وفي الاخر من طبيعه الحال ملي كنساليو المونتاج ديالنا خاصنا نسجلو هاد لو بروجي سو فورم، نسجلوه كوم بروجي دابور وعاد كنسجلوه سو فورم دو فيديو MP4. كنمشيو فيشي كنديرو اكسبورطاسيون ميديا، كيعطينا هاد لافيشاج، هاد لافانيتر بحال هكايا. هنايا كنحركو هاد ماشي هاد، كنحركو هاد الكيرسور اللي عندنا هنايا باش كنبينو ليماج او ليماج اللي بغيناها تافيشا في الفيديو. كتحركيها تجي في اللقطة او لا سيكونس اللي بغيناها تافيشا الفوق ديال الفيديو. كاينه هنايا ديما كنخليو هاد اش 264 باغ ديفو. كنمشيو لهنا كيتافيشا لينا لا ناتور اللي غنسجلو فيها او لا طاي اللي غنسجلو فيها هاد الفيديو ديالنا. كما كتلاحظوا هنا غنسجلو في الفورما ديال اليوتيوب. كاينين بلوزيور فورما، كاينه فورما كبيره وكاينه صغيره. دونك كاين عندنا هنا 2000 1080 720 480. كاينه اش دي كاينه اس دي. اش دي بيان سور هي لا مايور فورما اللي كتعطي لا كاليتي. اس دي ساهي مزيانه ولكن كتكون ناقصه شويه في لا كاليتي. مي بالنسبه لليوتيوب راه كتبان مزيانه عاديه. دونك حنا كنفضل انا كندير 720 اش دي حيت على حسب لاسباس اللي كيكون عندك في البوست. كنحاول ما كناخدوش كبير باش ما يشدش ليا لاسباس بزاف باش ما يتقالش ليا. دونك كنديرو مثلا هادي يوتيوب 720 اش دي. كنمشيو لهنا نون دو لا سورتي، خاصني كنشوف فين غادي نسجل هاد الفيديو. قبيله درنا البروجي غير في بيرو، عاود نديرو في نفس الدوسي، ندير الفيديو في نفس الدوسي. هي MP4 ونسميوه كما سمينا قبيله تيست. غنومي نديرها تيست انغيستري. كيف ما كتلاحظوا معايا نهبطوا لهنا كاين لا طاي د فيشي استيمي عندي هنايا فيه 1710 ميغا. هنا شويه كبير بزاف.
وانا ما عنديش الانترنت اللي غادي تدوز لي هاد لاطاي دغيا في اليوتيوب. دونك كنحاول نقص من الديبي ديالو. كنكليكي على هنا، كنمشي لهنا كاين واحد الكيرسور هنا كنحركوه صافي حتى الريغلاج ديال الديبي. كنقصو شويه من الديبي، انا كنهبطو حتى لواحد حسن. فوالا كنقصو من هاد الديبي حتى هوايا، نردو 3. فوالا كيف ما كتلاحظوا لاطاي ديال فيشي ولا فيه 144 او ليو دو 1700 ولا ما 1400 اللي كانت قبل. كنديرو اكسبورتي. عطيني لو طون استيمي هو 12 13، مازال ما عطانيش لو طون ريال. دونك تتبقى تستنى حتى يسالي. كتسالي هاد لونغيسترامون و تيخرج لك الفيديو الدوسي اللي كرييتي. من هنا ما غنتسناش، سا برون ان بو دو طون شويه. انولي. دونك كنتمنى يكون هاد الشرح ديالي بانكم استفدتوا من هاد الفيديو. الا كان شي استفسار تقدروا تكتبوا لي في لي كومونتير، وانا غنتابع معكم. غندير دروس متسلسله حول المونتاج فيديو. الا بغيتو تتابعوا معايا وتعلموا المونتاج فيديو بطريقه سلسه وسهله. كنتمنى تساندوني وتابوناو معايا في لاشين ديالي، وتساندوني بجيم. والى اللقاء.